السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. العالم مليء بالمناظر الرائعة والظواهر الكونية الغريبة، والتي حدثت وتحدث في الكون خارج إرادة الإنسان، فلا يستطيع أحد من البشر منعها أو إحداثها، فهي ظواهر تحدث بإرادة إلهية محكمة ودقيقة، لعل من يدركها يتعظ ويعلم أن لهذا الكون إلها قادرا قدرة مطلقة. ولقد جمعنا لكم في هذا الفيديو الرائع 10 من أغرب الظواهر الطبيعية والفريدة من نوعها. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. سرطان البحر في جزيرة كريسماس أيسلندا. وهو نوع من سرطان البحر مستوطن في جزيرة كريسماس، وفي جزر كوكوس في المحيط الهندي. وعلى الرغم من اقتصارها على مساحة صغيرة نسبيا، إلا أن ما يقدر بنحو 43 مليونا من السرطانات الحمراء البالغة كانت تعيش في جزيرة الكريسماس وحدها. ولكن يعتقد أن الإدخال العرضي للنمل المجنون الأصفر قد قتل حوالي 10 إلى 15 مليونا منهم في السنوات الأخيرة. ويقوم سرطان البحر الأحمر في جزيرة كريسماس بهجرة جماعية سنوية إلى البحر لوضع بيضه في المحيط، وخلال هذه الهجرة تتخلى السرطانات الحمراء عن جحورها، وتسافر إلى الساحل للتزاوج والتكاثر ووضع البيض. وبمجرد الوصول إلى الشاطئ تقوم ذكور السرطانات بحفر الجحور، ويحدث التزاوج في الجحور أو بالقرب منها. وبعد فترة وجيزة من التزاوج تعود الذكور إلى الغابة، بينما تظل الإناث في الجحر لمدة أسبوعين آخرين. وخلال هذه الفترة يضعون بيضهم، ويحتضنونه في كيس الحضانة البطني لتسهيل نموهم. وفي نهاية فترة الحضانة تترك الإناث جحورها وتطلق بيضها في المحيط. وخلال هجرتهم السنوية للتكاثر غالبا ما يتعين على السرطانات الحمراء عبور عدة طرق للوصول إلى مناطق تكاثرها ثم العودة إلى الغابة. وقد يصاب الكثير من سرطانات البحر وقد تتسبب في بعض حوادث الطرق. ولضمان سلامة كل من السكان وسرطان البحر، أقام حراس المنتزهات حواجز من الألومنيوم لتوجيه السرطانات نحو الأنفاق الصغيرة، حتى يتمكنوا من اجتياز الطرق بأمان. رقم 9. أسماك الهورونيون. وهورونيون هي أسماك بحجم سمك السردين، وتوجد فقط قبالة سواحل كاليفورنيا. ويتراوح حجم الأسماك البالغة عادة من 15 إلى 18 سنتيمترا. وتشتهر أسماك الهورونيون بطقوسها غير المعتادة في التزاوج، حيث عند المد المرتفع للغاية تصعد الإناث إلى الشواطئ الرملية. وتتكاثر أسماك الهورونيون على الشواطئ من 2 إلى 6 ليال بعد اكتمال القمر. فعند ارتفاع المد عندما تنكسر الموجة على الشاطئ، تسبح أسماك الهورونيون إلى أعلى المنحدر قدر الإمكان، وتقوس الأنثى جسدها وتحفر في الرمال شبه السائلة بذيلها لتضع بيضها. ويحاول ما يصل إلى 8 ذكور للتزاوج معها. وبعد التزاوج يتراجع الذكور على الفور نحو المحيط، وتلتف الأنثى بحرية وتعود إلى البحر مع الموجة التالية. ويمكن أن يستغرق الحدث بأكمله في 30 ثانية، لكن بعض الأسماك قد تبقى على الشاطئ لعدة دقائق. ويظل بيض الهورونيون مختبئا في الرمال لمدة 10 أيام. وفي المجموعة التالية من المد العالي يفقس البيض ويغسل الهورونيون الصغيرة في البحر. رقم 8. التلألؤ البيولوجي. التلألؤ البيولوجي هو إنتاج وانبعاث الضوء بواسطة كائن حي. ويحدث التلألؤ البيولوجي على نطاق واسع في الفقاريات البحرية واللافقاريات، وكذلك في بعض الفطريات والكائنات الحية الدقيقة ذات الإضاءة الحيوية. وبشكل عام يتضمن التفاعل الكيميائي في التلألؤ البيولوجي جزيئا باعثا للضوء، حيث يتم إطلاق الطاقة الضوئية عن طريق تفاعل كيميائي. وتلمع شواطئ جزيرة فادهو بالمالديف عند حلول الظلام، بسبب تزايد الأعشاب البحرية أو العوالق النباتية على هذه الشواطئ. والميكروبات البحرية لديها تركيبة بيولوجية تسبب توهجا وإضاءة طبيعية. وتشتهر شواطئ فادهو بالمجموعة الشهيرة من الجزر المتلألئة، وتتوهج وكأنها قطعة من السماء سقطت على الأرض. فهو الشاطئ المعروف بظاهرة بحر النجوم بسبب الموجات الزرقاء المتوهجة. ويحدث التلألؤ البيولوجي عندما تشعر الكائنات الحية الدقيقة بالانزعاج من الكائنات الأخرى، فتقوم بعمل توهج بيولوجي بسبب التفاعل الأكسجيني. وهناك مجموعة متنوعة من الكائنات التي تخلق هذا التلألؤ البيولوجي، فتوجد في بعض الأسماك والحشرات وكما توجد في بعض أنواع البكتيريا. رقم 7. زبد البحر. زبد البحر أو رغوة البحر ظاهرة تحدث في جميع البحار، نتيجة امتزاج شديد لما تحمله مياه البحر من شوائب ومواد عضوية وأملاح ونباتات ميتة وأسماك متعفنة.
مما يؤدي لتشكيل رغوة زبد البحر، وقد تمتد أحيانا لمسافة 50 كيلومترا. وطريقة تكوينها تحدث عندما يتم تحريك مياه البحر بشدة، وعن طريق كسر الأمواج في منطقة الأمواج المتاخمة للشاطئ. فالمواد الخافضة للتوتر السطحي تحت هذه الظروف المضطربة تحبس الهواء، وتشكل فقاعات مستمرة تلتصق ببعضها البعض من خلال التوتر السطحي، وتوفر المادة العضوية المذابة في المياه السطحية، والتي يمكن أن تستمد من البيئة الطبيعية، أو من مصادر من صنع الإنسان لاستقرار للزبد البحري الناتج. ويعمل وجود المواد العضوية المذابة على تثبيت الفقاعات وتجميعها معا كزبد بحري. وقطرات المطر المتساقطة على سطح البحر يمكن أن تسهم أيضا في تشكيل زبد البحر وإزالته. ويتكون زبد البحر عادة من خليط من المواد العضوية المتحللة، بما في ذلك العوالق الحيوانية والعوالق النباتية والطحالب والبكتيريا والفطريات. وفي بعض المناطق وجد أن زبد البحر يتكون أساسا من البروتين، بالإضافة إلى الليبيدات والكربوهيدرات والصمغ النباتي الذي تنشئه الطحالب. رقم 6. دائرة الجليد. وتعد دوائر الجليد أو الكريب الجليدي ظاهرة طبيعية نادرة جدا، وتحدث في المياه البطيئة الحركة في الظروف الباردة. وهي عبارة عن ألواح دائرية رفيعة من الجليد تدور ببطء على سطح الماء. وتتشكل أقراص الجليد على المنعطفات الخارجية في النهر، حيث تخلق المياه المتسارعة قوة تسمى القص الدوراني، والتي تكسر قطعة من الجليد في شكل دائرة وتلتف حول نفسها. ويعتقد أن دوائر الجليد تتشكل في التيارات الدوامية، ولقد ثبت أن دوائر الثلج الموجودة يمكنها الحفاظ على دورانها بسبب الذوبان. وتميل دوائر الجليد إلى الدوران حتى عندما تتشكل في ماء لا يتحرك. وتعمل الدائرة الجليدية على خفض درجة حرارة الماء المحيط بها، مما يجعل الماء أكثر كثافة من الماء الأكثر دفئا حولها، وهو ما يتسبب في دوران الدائرة الجليدية. وتم مشاهدة دوائر يزيد قطرها عن 15 مترا. ولوحظت دوائر الجليد بشكل متكرر في الدول الإسكندنافية وأمريكا الشمالية. رقم 5. الجليد المحترق. الجليد المحترق ويسمى بهيدرات غاز الميثان. وهيدرات الميثان له تركيبة شبيهة بجزيئات الجليد، وتتكون كترسبات في قاع المحيطات، ويتكثف بها الميثان إلى درجة كبيرة. ومن المأمول أن توفر مصدرا رئيسيا للطاقة المتجددة. وتشير التقديرات إلى ضخامة الكميات المتواجدة من هذا الوقود، مما يضاعف احتياطات العالم من الوقود بجانب المصادر التقليدية من النفط والغاز. وتعمل دول منها ألمانيا والصين واليابان على وسائل للاستفادة من هذه الظاهرة، ولكن تتعدد العوائق أمام استخراج الميثان، فهو من الغازات المضرة بالبيئة. وتم العثور على رواسب كبيرة من هيدرات الميثان في قيعان المحيطات. وتتشكل هيدرات الميثان عندما يتلامس الماء المرتبط بالهيدروجين وغاز الميثان، وتتشكل عن طريق هطول أو تبلور الميثان المهاجر من الأعماق على طول الصدوع الجيولوجية. ويحدث الترسيب عندما يتلامس الميثان مع الماء داخل قاع البحر تحت درجة الحرارة والضغط، والتي تحبس كمية كبيرة من الميثان داخل بنية بلورية من الماء مكونة مادة صلبة مشابهة للثلج. وتعتبر مركبات الميثان من المكونات الشائعة للغلاف الأرضي البحري الضحل، وتوجد في الهياكل الرسوبية العميقة، وتشكل نتوءات على قاع المحيط. رقم 4. الثقب الأزرق العظيم. وهو حفرة بحرية عملاقة قبالة ساحل بليز، تقع بالقرب من مركز لايتهاوس. والثقب العظيم دائري الشكل، يبلغ عرضه 318 مترا، ويبلغ عمقه 124 مترا. والثقب الأزرق العظيم هو جزء من نظام محمية الحاجز المرجاني الأكبر في بليز، وهو أحد مواقع التراث العالمي لمنظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة اليونسكو. وتم استكشافه في عام 1971. وأكدت التحقيقات التي أجرتها البعثة المستكشفة أن أصل الثقب العظيم يرجع إلى تشكيلات الأحجار الجيرية الكارستية النموذجية، والتي تشكلت منذ الأزل قبل ارتفاع مستوى سطح البحر في 4 مراحل على الأقل. والثقب الأزرق العظيم هو بقعة شهيرة بين الغواصين الترفيهيين، والذين تغريهم فرصة الغوص في المياه النقية أحيانا والتعرف على عدة أنواع من الأسماك، بما في ذلك أسماك الببغاء وقرش الشعاب المرجانية الكاريبي، وأنواع من الأسماك الأخرى مثل القرش الثوري ورأس المطرقة. رقم 3. غلاية شلالات الشيطان. وتعتبر شلالات الشيطان في مينيسوتا الأمريكية أحد أغرب الظواهر الطبيعية. وتنقسم هذه الشلالات إلى فرعين. الفرع الأول الشرقي يصب في نهر كرول، والذي ينخفض قرابة 15 مترا عن مجرى الشلال.
أما الفرع الثاني الغربي فيصب في أخدود من صخور الريولايت، ويمكن مشاهدة الماء وهو يجري لمسافة 3 أمتار وبعدها يختفي مجرى الماء. ولم يعلم حتى الآن أين يذهب الماء وما هو التفسير الصحيح لهذه الظاهرة الغريبة. وهناك محاولات عديدة لتفسيرها، ويفسرها البعض أن الماء يعود ويتصل مع القناة الرئيسية للنهر، وأيضا يقال أن الماء يتجمع في بركة سفلية كبيرة ولكن لم يتم تحديد موقعها. ولكن بعض الباحثين قاموا بإسقاط صبغات ملونة وكرات تنس صغيرة وأشياء أخرى صغيرة من أجل تتبع مسارها أملا في معرفة أين ينتهي مجرى الماء. ولكن كل المجهودات التي بذلت أثبتت أنه لا يوجد أي فائدة من محاولة فهم تلك الظاهرة. رقم 2. البحيرة المبقعة. البحيرة المبقعة هي بحيرة قلوية مالحة تقع شمال غرب مدينة أوسيوس الكندية، في جنوبي وادي أوكاناغان في منطقة كولومبيا البريطانية. وتتركز البحيرة المبقعة بشكل غني بالعديد من المعادن، وتحتوي على رواسب كثيفة من كبريتات المغنيسيوم والكالسيوم وكبريتات الصوديوم، وكما أنها تحتوي على تركيزات عالية من معادن أخرى. وتتبخر معظم المياه في البحيرة خلال الصيف لتكشف عن رواسب معدنية ملونة. وتظهر بقع كبيرة على البحيرة، ويتم تلوينها حسب التركيب المعدني والكمية الموسمية لهطول الأمطار. وتعتبر كبريتات المغنيسيوم التي تتبلور في الصيف مساهما رئيسيا في لون التركيز. وفي الصيف تتصلب المعادن المتبقية في البحيرة لتشكل ممرات طبيعية حول البقع وبينها. وكانت البحيرة المبقعة لدى الأمم الأولى كموقع مقدس، ويعتقد أنها توفر مياه علاجية. وقد يعتبرها البعض بحيرة الطب التقليدي لشعب أوكاناغان. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات، تشجيعا لنا لنستمر في إنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. مدينة الجحيم في اليابان. وهي مدينة بيبو اليابانية، وتقع على الساحل الشرقي لجزيرة كيوشو. وهي مدينة سياحية رائعة محصورة بين البحر والجبال، وتشتهر بظاهرة نادرة وغريبة، فقد أطلقوا عليها مدينة الجحيم حيث تحتوي على العديد من عيون المياه الساخنة، ويخرج منها الماء يغلي على سطح الأرض، مما جعلها مكانا سياحيا مميزا يجذب 12 مليون سائحا سنويا. وهي تحتوي على المئات من العيون الساخنة، ولكن أكبرها وأشهرها هي 9 عيون تتم زيارتها وتعرف بنقاط الجحيم ال9. واتخذت اسم الجحيم نظرا لأن كل منها تتركز فيها كميات هائلة من المعادن، ولكل واحدة لونها الخاص الذي يعكس المكونات المعدنية للماء، فمنها الأزرق الداكن ومنها الأحمر والأخضر. ويصف السائحون منظر العيون الساخنة بالمروع، حيث يخرج البخار الساخن من كل مكان مهما كان صغيرا، حتى يخيل لك بأن هذه المدينة بكاملها تغلي على لهيب من النار الهائلة. وبعض هذه العيون تزداد فيها درجة الحرارة، وتصل درجة حرارة الماء في بعض العيون إلى 90 درجة مئوية، لدرجة أن بعض السياح يقومون بسلق البيض فيها. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.